السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. Auto West Plus، بيع وشراء وتبادل السيارات. خوتنا العزاز، واش دخل جديد نبارطاجيه مع خوتي. دخلني هاد التيكوان هذا 2023 ماشي 39000، l'auto جديدة ربي يبارك، la toute option. هذا المجمول كاع خوتي، فيه كلشي، mains libres، rabattable، sièges électriques، la sono، data show، كلشي مبلع تاع المبلع. هذا خوتي نحسبوا لكم 1,020 مليار. دخلني ريفتر ماشي 43000، هذا نحسبوه لكم 565 خوتي. l'auto تاع عائلة تاع صيف خوتي، هذا غير تاع voyage. وعندنا هذاك ماشي 40000، 40000 كيف كيف السومه، كنا دايرين لهم 70، نحسبوا لهم 65 خوتي، 565. دخلتني هذا 3008، هذه la finition GT، la 2 لتر 150، ما فيهاش ادبل. بزاف تاع الناس سقساوني عليها هاد l'auto هذه، راهي دخلت خوتي ماشي 39000، هذه نحسبوها لكم 730. فيها ال mains libres، rabattable، حتى هي كلشي à part ال malle bouton وال chargeur تاع التليفون، مجموله خوتي à part chargeur تاع التليفون وال malle. دخلتنا هاد الالبين هذه، هاد الالبين 2024 ماشي 11000، هذه retour خوتي نحسبوها لكم 567. كي تجي خويا زيد نعطيك دراهم الطريق. 597 2024، carte grise صافيه، couleur gris souris. الناس اللي سقساتنا على هاد la couleur هادي، هيا دخلت ماشي 7000 خوتي، carte grise، تجي في نهارك مباري لك في اسمك. وعندي هاد الاوكتافيا هادي ماشي 86000 خوتي، هادي نحسبوها لكم 480، 480. الموقع ها هو Auto West Plus، بيع وشراء وتبادل سيارات. رانا في تلمسان حدا ال rond-point تاع حي الزيتون. خوتنا العزاز، كما ولفناكم كل يوم الجديد. دخلوني les GX 3، عندي boîte auto وعندي ال boîte manuelle خوتي، نروح نشوفوهم مع بعض. كما راكم تشوفوا، زوج بربعة، volant cuir، boîte automatique، écran كبير، كاميرا، فيها ال toit، l'auto واسعة. شوفوا l'arrière تاعها، malle واسعة ربي يبارك. سمحوا لنا رانا نصوروا شوية في الظلمة، نزيدو نشوفوا ال manuelle. boîte 5، هذه فيها 6 سنين garantie ولا 200. زينو ربي يبارك. المحطة ها هي Auto West Plus، بيع وشراء وتبادل السيارات. رانا في تلمسان حدا ال rond-point تاع حي الزيتون. خوتنا العزاز اللي راه intéressé يجي عندنا direct، راه كاينه disponible، راه عندي 6 تاع الحبات، راه عندي في ال blanc وفي ال gris. خوتنا اللي راه intéressé يجي direct خوتي، مرحبا بكم. والناس هذوك تاع التعليقات هادو خوتنا ما خرجناهمش من la maison باش ما تعلقليش اخي. l'affaire تاع اليوم خوتي، جبتكم GTD 2024، السومه تبعوني حتى التالي دوك نقول لكم السومه خوتي. ماشية 20000، l'auto جديدة ربي يبارك، مجموله، فيها كلشي، فيها deux sorties كما راكم تشوفوا، فيها la boule électrique، la sono، دوروا عليها. la couleur بيضة مع ال toit كحل مع les jantes كحل، راك تشوفوا خوتي خارج عليها غاية الغاية. هذه blanc رايحة ال blanc nacré، ماشي blanc، فيها ال mains libres، rabattable، sièges électriques، data show. L'auto نظيفه، ربي يبارك، كيما من برا كيما من الداخل. 200 chevaux، boîte automatique، mode sport، نوض قفله، volant multifonction ب les palettes، cockpit هذاك، tête haute، l'attache. خوتنا المهم les feux avant، arrière، IQ light. voilà، كيما راكم تشوفوا la sono فيها جونطا تاع ال R. المهم l'auto مطردقه ب les options. خوتي، السومه شحال نحسبوها لكم خوتي؟ 920، 2024، نحسبوها لكم 920، لا مليار لا 980 لا والو، 920. خويا كي تجي عندي نزيد نخلي لك دراهم فطورك والطريق. الموقع رانا في تلمسان، ال rond-point تاع حي الزيتون. خوتي مرحبا بكم، 58 ولايه. المهم انا GTD ما نجيبهاش، كي نجيبها لكم سومه تاع l'affaire، راهي plaquée 16 باش كاع الولايات تدوها. Carte grise 16 خوتي، ب l'essence مجاهد، وكاله. مرحبا بكم. خوتنا العزاز، جبت لكم اليوم من المفقود Octavia la 2 litres، 143 chevaux. قولوا لي شحال ماشي اخوتي هذه؟ 48,000. L'auto جديده، ربي يبارك، فيها ال boîte d'attelage. عندك الماله، الماله دير سداري بولا حنا ترقد normal. عند l'auto هذه بلا ما نقول لكم هي اوكتافيا، هاد موتا فيها 143، شباب بزاف. هادي l'auto ما تخسرش. عندك هادي ليون، الجولف 7، هادو تاع البلاد بلا ما نهضروا عليهم، راكم عارفين. المهم هادي خوتي نحسبوها لكم 575، 575. Auto West Plus، بيع وشراء وتبادل السيارات، رانا في تلمسان حدا ال rond-point تاع حي الزيتون. خوتنا العزاز، اللي راه intéressé يعيط لنا في التليفون ولا يجي عندنا، مرحبا بكم، 58 ولايه، نبغيكم كاع والسلام عليكم. المهم l'auto zéro retour، zéro peinture، l'auto on dirait جديده. خويا تدي l'auto هنايا جديدة بال garantie، عندك trois garanties، garantie تاع peinture، kilométrage و les papiers. خويا دي وين تحب، كي تجبر حاجة ارواح خويا، على العين والراس، زيد نخلص لك ال dérangement تاعك، ال dérangement تاعك نخلصها صاحبي. خوتي جبتكم ريفتر 2021، ماشي 55,000، l'auto جديده، ربي يبارك، كما راكم تشوفوا ما كان لا تخراب، ما كان لا peinture، l'auto نقية بزاف، ربي يبارك، ماشية 55,000، 55,000. هذا اللي فيه الماء libre، زوج بربعة rabattable، هذا ينوض bouton، frein à main bouton، écran كبير، caméra. L'auto نقية، ربي يبارك، كي من الداخل كي من برا. ال toit panoramique من فوق. نزيدو نشوفو من l'arrière. حاجة شابه اللي تعجبني في هذا الريفتر هي نفتح في الثاني فيه الريدويات، la clim avant، arrière. سمحوا لنا، رانا نصوروا في الليل، والله ما جبرنا الوقت باش نصوروا في النهار. المهم خوتي اللي سقساوني على ريفتر، راه دخل خويا ماشي 55,000، l'auto نقية، ربي يبارك. مرحبا بكم خوتي، لا راه intéressé يجي عندنا ولا يعيط لنا في التليفون. السلام عليكم.